like a Hellcat. خوت السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين، لاباس عليكم بخير. اليوم جيت نهضر لكم على واحد السيت اللي جميل جميل جدا، اللي نقدروا كنا نحتاجوه في هذه الايام ديال الحجر. هو الو دوك. هو سيت كيمكن لك انك تتواصل مع الطبيب مباشره باغ ويب كام، وتحكي له على المشكل اللي عندك، والاخر يعطيك الدواء، تصيفط له دي راديو، يصيفط لك لوردونونس اكسيتيرا، يعني بحال اللي كدوز معاه اونلاين. هادسي وغنشرحوا لابليكاسيون هادي اللي كتشوفوا في الشاشه. هاد لابليكاسيون هادي كتساعد انك تفتح مثلا. انا فاش كنستخدمها هي يمكن لك تفتح فيها بزاف ديال لي نافيغاتور. انا كنفتح فيها اليوتيوب، وكان مثلا كنستخدم اليوتيوب، وكنخرج نمشي للواتساب ولا الفيسبوك، نهضر ولا نديسكوتي ولا نشوف لي نوفوتي، وانا خدام في وانا اليوتيوب ديالي، الفيديو ديالي خدام في اليوتيوب. نبداو بالسيت الو دوك. كنكتبوا في جوجل الو دوك على الشكل التالي. كتكتب، كنمشيو للسيت الاولاني، كندخلوا ليلو، تسناو تيدخل. ملي كندخلوا ليلو عندنا جوج الخيارات، اما ريشيرش فوتر ميدسان ولا ريشيرش باغ سبيسياليتي، ثلاثه عفوا، ولا ريشيرش باغ فيل، ولا هاد الجوج، ولا جوج اختيارات، هاد الجوج مع بعضياتهم وهادي بوحده. يا بغيتي ريشيرش فوتر ميدسان، كنتي عارف لو نون دو الميدسان. واحد النقطه نطبعوا لينا، هي ماشي اي ميدسان تقدر تلقاه هنايا، هو راه ديجا خصو يكون انسكري في هاد لو سيت هذا باش تقدر تلقاه. مثلا انا عندي سعاد تازي، وبغيت نلقاه تازي سعاد تازي. كتب عيد تازي، نشوف واش غطلع لي. هاي تازي، عبد المجيد تازي السعودي، الطيب تازي السعودي، سعاد. ما كايناش. نفترضوا ان كنقلبوا على وجه التازي الصديعي، هو هذا. كنكليكيو عليه، كيطلع لنا، ها هو كيطلع لك سبيسياليتي ديالو اناتومو باثولوجي. كيمكن لك تصيفط له ايميل، كتشوف الكالوندري ديالو واش عنده عامر. ها انت كتشوف مي تشوف هاد اللون هكا في الاخر، عرفوا بانه عنده عامر ديك النهار، عنده عامر. هنا كيعطيك الساتيليت ديالو، الماب ديالو. هنا كيعطيك لي ميدسان سيميلار، كيعطيك دي بروبوزيسيون، تدخل عندهم عاوتاني تشوفهم، وكيعطيك العنوان والتليفون ديالو. وهنايا بغيتي تتواصل معاهم، كتكليكي هنايا. بغيتي تتواصل معاهم باش تصيفط له ميساج، اما في الواتساب ولا في الميسنجر. فنصيحه لكم، قبل ما تسجلوا قبل ما تصيفط ميساج، يعني بغيتي تتواصل مع دكتور، يعني تسجل، عمل لانسكريبسيون سهله. كتكليكي هنا وتعمل كريي فوتر كونت، ميت الاخر تعمر هاد المعلومات هادي كامله. انا ديجا عملتها، تعمر فوتر نون، فوتر برينون، فوتر تليفون، لادريس ايميل، المودو باس، كونفيرمي المودو باس ديال الايميل، اكسيتيرا، وتفاليدي. هذا بالنسبه لهنا. هذه الطريقه الاولى ديال لا ريشيرش. الطريقه الثانيه هي، سمحوا لي خرج لي. الطريقه الثانيه هي باغ فيل و سبيسياليتي. مثلا عندنا الفيل، مثلا طونجي، بغينا الطبيب يكون في طنجة. باش يعجبنا مثلا نكملوا معاه. وانا مثلا ساكن في طنجة ويعجبني ديك الطبيب، مثلا بغيت نكمل معاه من بعد ما يتسالى الحاجه الصحي، نبقى نمشي عنده الكابيني ديالو. نختارو شي سبيسياليتي، باغ اكزومبل كارديولوجي. ريشيرش ها هو كيعطيك شنو كاين. ها هو عطاك علالي عابدي،
عبد الرحمن أشكاري عبد الله علي بوعلاش نجاح شمعاوي منير اكسيتيرا. عطاك بزاف ديال الأطباء خرجوا هنا. كتكليكي على واحد اللي بغيتي، مثلا نكليكيو على هذا، كتشوف شنو عنده الكالندري ديالو، تشوف في الماب تراسلو يا بغيتي يعجبك وكنتي مقتنع به. ممكن انك تدخل مثلا دي جروب في الفيسبوك، مثلا بحال الناس ضربات جي تيستي اغابا اي جو ريكوموند، تكتب لهم الدكتور علالي عبيدي مثلا، ولا جي تيستي اطونجي اي جو ريكوموند، تكتب لهم السميه ديال الدكتور ويقولوا لك الراي ديالهم فيه. يا كنتي ما متخوف مثلا ما الطبيب ما عارفوش كاين حلول بزاف. من بعد كتمشي كتكي مثلا على الواتساب، صيفط له ميساج، هو كيخرجك نيشان الواتساب، كيعطيك لو نيميرو ديال الواتساب يمكن لك تتصل به. ويا ما لقيتيش لو نيميرو ديالو في الواتساب بحال هاد الحاله هادي، ممكن انك تتصل به مباشره وصايب معاه رونديفو، تقول له في لابليكاسيون فلانيه عن الاخر، وهو ما يعيب لك عنده راه يمكن لك انك يوريك الطريقه كيفاش انك ما تعمل rejoindre nos communautés. ديك الساعه سمعتها من rejoindre nos communautés، تعمل الانسكريبسيون، تصيفط دوموند، وبها باش عاد تبدا معاه الحوار. هو الطبيب ديك الساعه يوريك كيفاش انك تخدم معاه. كنتمنى ان هاد الطريقه هذه تكون عجبتكم، وهاد الفكره هذه تكون عجبتكم. زعما فكره صراحه عجيبه وعجبتني بزاف. ندوزو لابليكاسيون اللي غنشرح مع هاد السيت هذا، هي لابليكاسيون اوفي الياس. هي على الشكل التالي، ملي كتفتحها كتفتح نافيغاتور. ملي كتفتح نافيغاتور يمكن لك تفتح اليوتيوب. وهذه مشكل كيلقاوه الناس بزاف، ان مثلا كيبغي يسمع موسيقى مثلا في اليوتيوب، ها هو اليوتيوب مفتوح معايا، كتبغي تسمع مثلا موسيقى ولا شي حاجه، ولكن ما كيعطيكش الحق انك تخرج. انا مثلا انا مثلا نخرج، ندخل على نافيغي وانا وفتح اليوتيوب، فتح شي موسيقى مثلا، هانتي كما تسمعوا، وانا كنافيغي في السيت. عادي ممكن جدا تعمل اي اكسيون انت كتنافيغي وانت كتسمع في اليوتيوب. عفوا، يعني تطبيق رائع جدا. غنخلي لكم لو لين ديالو في الديسكريبسيون بور تيليشارجي. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، دعموني بلايك ببارطاج، ان شاء الله يكون عيل جديد ويكون عيل الحوايج زوينه ان شاء الله. كنتمنى انني نكون في المستوى وننال الاعجاب ديالكم، ونقدم لكم محتوى هادف، وهذا هو الهدف ديالي. وشكرا.